عليكم. اهلا وسهلا سيد سعال، واش راك؟ واش راكم لاباس سيد الوزير؟ كيف حالكم؟ لاباس؟ والله الحمد لله. وانتم سيد الوزير لاباس؟ حبينا نهنوكم باحتلال بنتكم زينب دعاء المرتبة الثالثة وطنيا. بارك الله فيك سيد الوزير. بمعدل 19.16 في شهادة البكالوريا. معدل المواد الأساسية 19.28. بارك الله فيك سيد الوزير. أعطيني زينب دعاء نهنوها. تفضل سيد الوزير. السلام عليكم. سلام بنتنا، واش راكي؟ لاباس؟ الحمد لله. كيف حالك يا زينب؟ فرحانة. حبينا نهنوك يا زينب باحتلالك المرتبة الثالثة وطنيا. أنت التلميذة المتمدرسة في مؤسسة التربية والتعليم المجمع المدرسي المصير الخاصة بالعاشور. نعم. شعبة علوم تجريبية. نعم. حصلت على معدل 19.16. أهلك باش تحتلين المرتبة الثالثة وطنيا. ومعدل المواد الأساسية 19.28. شكرا. ولديك أخ مترشح أيضا. نعم. حر في شعبة العلوم التجريبية وهو طالب جامعي. نعم. تحصل أيضا على شهادة البكالوريا بمعدل 14.59. فتهانينا المزدوجة للأسرة الكريمة، وتهانينا ليك يا زينب دعاء ولأسرتك الكريمة على المجهودات المبذولة والمرافقة والاحتضان الكبير لأهلك من أجل أن احتليت هذه المرتبة الثالثة وطنيا وشرفتي مديرية التربية. وكل التوفيق لك إن شاء الله. وشرفتي الأسرة التربوية عامة. وكل التوفيق لك يا زينب دعاء في مسيرتك إن شاء الله. ونلتقي إن شاء الله في التكريم مع السيد رئيس الجمهورية إن شاء الله. شكرا. كل التوفيق لك وللأسرة الكريمة. شكرا. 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 الحمد لله. مبروك. زيرتيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.